السؤال الأهم اللي المفروض نسأله لبعض بعد ضرب 11,000 هدف داخل إيران، إزاي إيران قادرة لحد دلوقتي تكمل، وإزاي بتطلق من منصات صواريخها عدد الصواريخ الهائلة اللي بنشوفها سواء على دول الخليج أو على الجانب الإسرائيلي أو الأهداف الإسرائيلية اللي موجودة في المنطقة. وكمان نسأل السؤال الأهم، إزاي مخابئ الصواريخ دي بعد ما بيتم إطلاق النار عليها وتهديمها خالص، إزاي بيتم إعادة بنائها ورجوعها تاني للخدمة في أقل من 24 ساعة، لأن معظم منصات الصواريخ الإيرانية اللي تم ضربها رجعت للخدمة تاني وتم إطلاق عدد من الصواريخ بشكل ضخم جدا منها تاني. وده التقرير اللي عملته السي ان ان وعملته كمان رويترز، اللي بتتكلم عن اعاده وهيكله منصات الصواريخ اللي بيتم ضربها من امريكا لايران. طبعا الصوره اللي بيروج لها الجانب الامريكي والاسرائيلي ان هم انتصروا انتصار يعني قاهر على الجانب الايراني، لكن كل التقارير الاستخباراتيه حتى الامريكيه بتقول ان ايران لسه عندها محتفظه بعدد مهول من الصواريخ ومنصات كمان الصواريخ اللي موجوده لسه زي ما وفقا لكل التقارير الاستخباراتيه اللي موجوده ان هي بتعيد تاهيل المخابئ والكهوف بتاعه المنصات بتاعه الصواريخ والصوامع اللي بتتضرب في اقل من 24 ساعه. وده طبعا خبر خطير جدا، لان باختصار الروايه الامريكيه بتقول ان احنا انتصرنا وان احنا محققين نصر على سماء ايران وعلى المنطقه كلها. خلونا نعترف ان الضربه موجوده، لكن الشلل الكامل اللي بيعلنه الجانب الامريكي مش متواجد. امريكا بتقول يعني عن طريق البنتاجون عندها، قالت ان في اسبوع واحد تم استهداف 11,000 هدف في ايران خلال 5 اسابيع من الحرب، والكلام ده يعتبر كلام رسمي وبيقول ان النجاح واضح جدا وان القدرات الصاروخيه الايرانيه تراجعت بشده، وده فعلا اللي احنا شفناه. وكمان وزير الخارجيه الامريكي ومستشار الامن القومي حط تراجع القدرات الصاروخيه الايرانيه كهدف رئيسي في الحرب، وكمان وزير الحرب طلع اكتر من مره اكد على ان حجم الضرر اللي اتعمل وعن انخفاض الهجمات الايرانيه، وده اللي احنا شفناه. بس ايران بتدير الحرب بمعركه او بعقليه اللي هيفضل مكمل على الارض اطول فتره ممكنه، لانهم يعلمون جيدا كمان ان امريكا واسرائيل ما بيحبوش يخوضوا حروب طويله الامد، وكل ذكرياتهم مع الحروب الطويله كانت بتبوء بالفشل في النهايه. كمان اتقال من الجانب الامريكي يوم الاثنين اللي فات تقريبا، اللي هو يعني كان امبارح، قال نصا كده ايوه ايران هيتم هتطلق صواريخ على الاهداف الامريكيه الحيويه في المنطقه، لكن احنا هنسقطها. وتقريبا اخر 24 ساعه شهدت اقل عدد في الصواريخ الايرانيه المطلقه والطائرات المسيره كمان اللي اطلقتها ايران، حتى لو يعني استخبوا تحت الارض احنا هنكشفهم. الكلام ده اتقال نصا من الجانب الامريكي. طبعا الكلام ده بيخلينا نقول ان معناه ان هو بيحاول يثبت الروايه واضحه، وهي ان الحرب ماشيه في طريقها من ناحيه ان هي تنفذ اهدافها وان ايران بتتاكل وان المساله مساله وقت مش اكتر. لكن السؤال الاهم، هل فعلا انخفضت الضربات الايرانيه معناه ان ايران فعلا انتهت؟ الاجابه لا، معناه ان ايران قررت ان هي تغير استراتيجيتها في الحرب دي، وان هي تخليها عن طريق ان احنا نضرب عدد اقل لاهداف معينه في اوقات معينه عشان خاطر نقدر مستمرين في هذه الحرب اللي مش عارفين نهايتها هتكون امتى وهتخلص بانهي شكل. يعني انا بشوف ان السلاح الاهم لايران في هذه المعركه هو مضيق هرمز، اللي هو اغلاقه بمثابه يعني حركه شلل لكل التجاره العالميه للنفط والبترول اللي موجودين. كمان خلونا نقول ان كل التقارير اللي طلعت من الاستخبارات الامريكيه نفسها شككت في مدى قرب الولايات المتحده على تدمير القدره العسكريه او الصاروخيه لايران، ودي نقطه مش صغيره بالمناسبه لانها بتمس احد اهم الاهداف اللي موجوده في الحرب منذ بدايتها. وهنا كمان نقطه مهمه جدا، ان هم عندهم فجوه واضحه ما بين الهدف السياسي والهدف العسكري المعلن اللي بيقول احنا بنتقدم، لكن التقييم الاستخباراتي اللي انا بثق فيه او بثق في جزء منه بيقول استنوا، الصوره ما هياش واضحه، مفيش انتصار ساحق على الارض. وده معناه ان الحرب رغم كل القوه الناريه اللي احنا شفناها لسه ما وصلتش للحسم اللي بيتم التسويق ليه. ومعناه كمان ان ايران مش بتلعب لعبه الرد الكثيف فقط، ايران حاليا بتلعب اللعبه الاخطر وهي البقاء والامتصاص، وبعد كده الاحتفاظ بالقدره على التهديد فيما بعد. ايران حاطه خطه واضحه، خطه تصاعديه من بدايه الحرب. ضربت امريكا واسرائيل بعض الاماكن الحيويه عندها، ايران اطلقت صواريخها على الاماكن الحيويه اللي في المنطقه، امريكا واسرائيل ضربت بعض من المفاعلات او استهدفتها، ايران ردت واستهدفت بعض المفاعلات في ديمونه، وهكذا. فالحرب الايرانيه هي حرب متصاعده لحد وقتنا هذا، وايران بتلعب على طريقه ان انا اخد الضربه وامتصها وبعد كده احتفظ بالقدره على ان انا ارد في اليوم التالي للحرب. بحسب التقديرات الامريكيه ان ايران بتستخدم دلوقتي قدراتها العسكريه والصاروخيه بشكل اكثر حذرا، يعني مش بتحرق كل اللي عندها مره واحده لانها عارفه ان الصراع ممكن يطول يوم 2 10 شهر سنه، مش عايزه تحرق كل اوراقها في وقت واحد. وده كمان اللي شفناه في اظهار الصاروخ الباليستي اللي بيطول مداه ل 4000 كيلو متر، مع ان كان المعلن ان ايران اكبر قدره ليها في المدى هم 2000 كيلو متر فقط. فمعنى كده ان ايران بتحتفظ ببعض الاسلحه المتطوره اللي ما نعرفش عنها حاجه لحد وقتنا هذا.
ايران بالمناسبه عارفه ان الاحتفاظ بالصواريخ ومنصات الاطلاق ما بقاش يعني رفاهيه زي ما بيقولوا، وان اصل المعركه هو الاحتفاظ. وعشان كده رغم كل الضربات اللي بتحصل على ايران وفضلت مواصله الضرب على اسرائيل، والتقديرات اللي نقلتها نيويورك تايمز في اخر تحديث ليها عن مسؤولين امريكيين حاليين كمان وسابقين خرجوا من الخدمه، بيقول انها كانت بتطلق حوالي من 20 صاروخ يوميا بمعدل صاروخ واحد او اثنين في كل رشقه صاروخيه موجوده. وفي نفس الوقت في مسؤول غربي كمان قال ان ايران بتطلق يوميا من 15 ل 30 صاروخ باليستي باتجاه الاراضي الفلسطينيه المحتله، بالاضافه الى ان هم بيطلقوا من 50 ل 100 مسيره يوميا. وده كمان بيخلينا نقول ان ايران مش عاجزه، لكن هي بتوزع كتل النار بتاعتها وبتطلقها بجرعات محسومه ومعروفه، مش لانها ضعيفه او ان هي مش قادره تكمل الحرب، لكنها بتحاول تفضل موجوده على الارض في اليوم اللي بعده. ده اللي احنا وضحناه من اول الحلقه. في الاسبوع يعني اللي جاي او الايام القليله اللي جايه، ترامب كان بيهدد وبيقول ان هو هيضرب كل محطات الطاقه اللي موجوده في المنطقه. وانا بشوف ان هو لو تجرأ على هذه الخطوه، ايران هترد رد عنيف جدا على المنطقه وعلى الدول المجاوره ليها، وهتكون فعلا الحرب بدات يعني ايامها القويه جدا. ودي تعتبر بدايه الحرب فعلا مع اطلاق النيران على محطات الطاقه اللي موجوده. معناه استهداف محطات الطاقه اللي موجوده في الدول العربيه في الخليج وفي اسرائيل، ومعناه ان احنا يعني داخلين على يعني فترات اشد قوه من اللي احنا شفناها الفتره اللي فاتت. وهنا لازم نقف وقفه كبيره جدا، لان دي كده مش هتبقى عمليه رد فعل، دي هتبقى عمليه اداره المعركه من جديد. والاخطر من كده كمان ان المشكله مش في عدد الصواريخ، المشكله هتبقى في اين هي الصواريخ اللي موجوده وكيف تخفى وكيف تعاد للخدمه مره اخرى بعد اطلاق النار عليها. كل التقارير بتقول ان ايران بتخفي عدد كبير من الصواريخ اللي موجوده ومنصاتها داخل مخابئ في الكهوف لحمايتها من القصف، وده اللي احنا قلناه بسبب الطبيعه الجغرافيه اللي موجوده في ايران. وكمان الاصعب ان الولايات المتحده نفسها مش قادره تحدد بدقه كم منصه فعلا اتدمرت لحد وقتنا هذا، وكمان عدد المنصات كام وسط حاله من الخداع الايراني للجانب الامريكي لحد الوقت ده، وكم واحده كانت حقيقيه وكم واحده كمان كان جواها مخبأ او كهوف في وقت اطلاق النار على هذه المنصات. وكمان ده بيورينا ان الحرب الايرانيه الحديثه ما كانتش يعني قصف عشوائي وخلاص، الحرب اصبحت تمويه وخداع وصبر وقوه. ايران حرفيا نشرت عدد كبير جدا من وسائل الخداع على الجانب الامريكي، وده خلى ان التقييم الدقيق لقدراتها الحربيه والعسكريه اصبح من الصعب جدا ان هم يعرفوا بسهوله. معناه ان امريكا ممكن تضرب موقع وتفتكر ان ده انجاز كبير جدا، وبعدها تكتشف ان اللي اتضرب ده كان جزء صغير جدا من المشهد مش قلب المشهد نفسه. حتى المخابئ والكهوف والصوامع اللي كانت معلنه اصبحت كلها تحت الارض، اللي بيبان ان هي تلفه او ان هي باظت في البدايه يعني بترجع تشتغل تاني في اقل من 24 ساعه. ايران قدرت بسرعه تخرج من هذه المنصات وتعيدها للعمل في اقل من 24 ساعه. وكمان هارتس الاسرائيليه قالت قبل كده ان ايران استخدمت جرافات ومعدات زي الحفارات والكلام ده عشان تعيد تاهيل المنصات وان هي تخرجها من تحت الارض، وكمان كانت مدفونه ومحصنه داخل مخابئ. وده بيورينا ازاي الحروب بتدار بالعقليه الخداع. وكمان السي ان ان قالت ان ايران ما زالت تحتفظ بنص منصاتها الصاروخيه لحد وقتنا هذا. وكمان المسؤولين الامريكيين قالوا ان الرقم ده متوافق مع النطاق ما ورد في التقرير بتاع الاستخبارات الامريكيه، حتى لو ما كانش رقم دقيق ونهائي. وهنا المفارقه كمان ان الكل اللي شايف ان السماء اصبحت ملك امريكا واسرائيل، لكن تحت الارض المعركه لسه مفتوحه وايران بتستمر على الارض زي ما هي. وعشان كده كمان البيت الابيض قال ان الهجمات الايرانيه بالصواريخ الباليستيه والطائرات المسيره انخفضت بنسبه 90%، وان البحريه الايرانيه تدمرت بشكل مباشر، وان يعني تلتين من المرافق الانتاج اللي ايران تعرضت للضرر والتدمير، وان الولايات المتحده واسرائيل تملكت من التفوق الجوي الساحق. وده فعلا بيعكس الجانب بتاع النجاح الجانب الامريكي والاسرائيلي في التفوق في الجو. لكن ما على الارض ايران زي ما هي مستمره. وكمان يعني انا بدات اشك في حته الجو، يعني ايران اصبحت ان هي بتسقط طائرات وعمليات اجلاء، وقصه كده ثانيه ممكن نتكلم عنها ان ازاي تم اجلاء الضابط الامريكي من على الاراضي الايرانيه، وكمان ان ازاي ايران اسقطت هذه الطائرات اللي بتعد بمليارات الدولارات. المشكله الاكبر على المنطقه طالما ايران ما زالت قادره على الضرب حتى لو بشكل اقل، فمعنى كده ان اسرائيل هتفضل تحت التهديد الايراني، وان المنطقه كلها هتفضل داخل هذه الحروب الدائره، والاقتصاد مش هيبقى فيه استقرار، وان اسعار الطاقه هتفضل في يعني زي ما بيقولوا تصارع، وحسابات الحرب والسلام هتفضل مفتوحه، وان المعركه ما بقتش مين ضرب اكتر ومين قصف اكتر، المعركه اصبحت مين اللي يقدر يكمل لليوم التالي للحرب، ومين اللي بيملك مفاتيح التصعيد اللي موجود. وانا شايف ان القدره الامريكيه الاسرائيليه قادره على ازاء الهائل كمان في الملف الايراني، لكن تحويل هذا الازاء الى حسم كامل داخل الاراضي الايرانيه او ضد البنيه التحتيه العسكريه اللي موجوده داخل ايران، انا بعتقد ان هم ما يقدروش يتفوقوا على الكلام ده، لان كمان ايران عندها قدرات عسكريه مخفيه ومرنه ومتعوده على العمل تحت الارض. ودي قصه ثانيه خالص امريكا واسرائيل ما يعرفوش حاجه عنها. تقريبا اسرائيل بتحارب حماس بقالها سنوات تحت الارض مش عارفه توصل معاها
لاي اجراء، وشايف كمان ان الخطر الحقيقي في القصه دي مش عدد الصواريخ لكن قدره ايران على ابقاء بعد الضربه. وكمان احنا بنشوف ان المنطقه لو فضلت استمرت في هذه الحرب كله هيدفع الثمن.